Alors, alors, le même exercice avec les mêmes conditions, 9 boules, 5 boules rouges et 4 boules vertes, on tire au hasard, mais successivement d'abord là, et simultanément, في دقة واحدة في آن واحد ثانيا 3 boules de l'urne. Alors, calculer le nombre de tirages possibles. Cardinal de oméga est égal le nombre de tirages possibles. من نقولوا simultanément, يعني الترتيب ماشي مهم. L'ordre n'est pas important ici. Donc, هنا غادي يكون هو ديك سي le nombre de combinaisons عدد التأليفات le nombre de C combinaisons C de 3 parmi 9 شحال كيساوي C 3 parmi 9 أنا نوريكم كيساوي A 3 parmi 9 احنا نعرفوا نحسبوا A 3 parmi 9 sur 3 فاكتوريال. الناس اللي ما يعرفوش 3 فاكتوريال خص ضروري تقراو دوك لي فيديو ديال اللي صيفطتهم ديال التعداد دي نومبغمون صيفطتهم بالعربيه ديك المره. هدرتها بالفرنسيه وهدرتها بالعربيه شرحت بالعربيه وكنت نقول المصطلحات بالفرنسيه. Donc cardinal de oméga est égal à le nombre de combinaisons de 3 éléments parmi 9 éléments qui est égal هذه الطريقه est égal à 3 9 sur 3 فاكتوريال. غادي نفسر شنو كتساوي واخا ما تكونش تبعتي. A3 parmi 9 كما قلنا هنا نديرو 9 هاد 9 وغادي نتبعها بجوج ارقام اخرين باش يكونوا مجموع ديال باش يكون عدد الارقام هنا هو 3 9 اللي قبله منه هو 8 اللي قبل منه هو 7 ما غاديش نزيد علاش لان عندي غير 3 كون كان عندي 4 نزيد فوا 6 سور 3 فاكتوريال. شنو هي 3 فاكتوريال 3 فاكتوريال هي 3 فوا 2 فوا 1 شحال هي 4 فاكتوريال هي 4 فوا 3 فوا 2 فوا 1 شحال هي 10 فاكتوريال 10 في 9 في 8 في 7 في 6 في 5 في 4 في 3 في 2 في 1 دونك كتبقى في حتى توصل لواحد. دونك 3 فاكتوريال هي 3 2 في 1 شحال كتساوي. دونك نقدروا نديرو اختزالات 9 مع 3 و 8 مع 2 دونك تعطيك 3 في 4 في 7 شحال كتساوي على 3 في 4 هي 12 12 في 7 نحسبو 12 في 7 10 في 7 نديرو 12 في 7 12 في 7 7 في 2 14 7 في 1 7 دونك 8 دونك هي 84. دونك كاردينال دو اوميغا هو 84. دونك مين كنجبدهم بدقه واحده الكرات بثلاثه كنجبدهم بدقه واحده هنا قليل بارابور داكشي كنجبدهم بدقه واحده ما يهمنيش واش خرجت هادي وهادي وهادي ولا خرجت هادي وهادي وهادي ولا خرجت هادي وهادي. اوكي يخرجوا لي مثلا ثلاثه حمر كما واخا يكونوا مختلفين هما بيناتهم ما يهمنيش انا ولا يعني خرجت لي هادي وهادي ماشي مهم واش ما غاديش نقول هادي اللي خرجت الاولى وهادي الثانيه وهادي الثالثه لا كيف بالنسبه لي ولا الا خرجت لي هادي وهادي وهادي بحال اللي خرجت لي هادي وهادي وهادي الترتيب ماشي مهم يعني واخا يكون عندهم الرقم مهم كنظن بان فهمتوا الترتيب هنا ماشي مهم. فوالا دونك هنا كاردينال دو اوميغا تيغالا 84. نمشيو للسؤال الثاني calculer le nombre de possibilités pour obtenir 3 boules de la même couleur 2. دونك دائما انا هاد اللي دايروا بين مزدوجتين يعني مسميو ليفينمون بي يعني مسميه ليفينمون بي. alors cardinal de B cardinal de A je pense كنت كنسميه cardinal de A هذا نسميه A. obtenir 3 boules de la même couleur obtenir 3 boules de la même couleur يعني اما 3 حمر اما 3 خضر 3 حمر يعني 3 من بين 5 C de 3 parmi 5 ou C ou كنقولها plus C 3 parmi 4 يعني ندير 4 خضر وصافي نحسبها. دونك نفس الطريقة هي A 3 parmi 5 sur 3 factoriel plus A مانيش نكتب كبير يمكن صافي جو بونس كو جو غادي نافاسي هذا لان هذا كنت محتاجو نخلي غير السؤال الثالث. نجي للسؤال الثاني ونكتب هنا كاردينال دو A كاردينال سي ا ار دي ديال A شحال كتساوي
قلنا كتساوي سي ديال 3 parmi 5 plus C de 3 parmi 4. Il y a A 3 parmi 5 plus 1 sur 3 factoriel plus A 3 parmi 4 sur 3 factoriel. Donc هذه شحال كتساوي؟ كتساوي 5 في 4 في 3. نحبس في 3 لأن 3 الأرقام sur 3 fois 2 fois 1. فهمنا هاد 3 factoriel شنو هي؟ plus A 3 parmi هي A هي 4 في 3 في 2 على من؟ على 3 في 2 في 1. شحال كتساوي؟ اختزوج 3 مع 3 4 مع 2 تبقى لي 5 في 2 هي 10 هادي بلوس هنا 3 مع 3 2 مع 2 تبقى لي 4 دونك هي 14. دونك il y a 14 cas. Cardinal de A est égal à 14 cas possibles pour obtenir 3 boules de la même couleur. Pour la dernière question, calculer le nombre de possibilités pour obtenir 2 boules rouges et une verte. Donc, كاين A كما شفنا من قبل. هذه غادي نسميها هذا ليفينمون نسميه P كاردينال دو P. كاردينال دو P كما قلنا هنا الترتيب ماشي مهم. دونك هنا ملي غادي نجبد هذه جوج حمر وحده خضراء ما يهمنيش واش الكره راها في الوسط ولا الكره ما جاي. ملي كنجبدوهم كنعرفوا لا راه في الوسط لا ما راهش في الوسط. كلشي جبدناهم دقه واحده وصافي معاه. دونك انا ما غاديش نضربوا في ديك 3 في ديك 3 اللي كنا كنضربوا فيها افيك غوميز و سون غوميز. غادي نديرو غير سي 2 parmi 5 يعني جوج بول 2 بول روج parmi 5 اي فوا اون بول parmi 4. صافي ما نضربوش فوا 3 لان قلت لكم هذا الترتيب ماشي مهم. دونك هي في الكومبينيزون ما كنضربوش في الترتيب. دونك هذه هي سي 2 parmi 5 هي A 2 parmi 5 sur 2 factoriel fois A1 4 sur 1 factoriel. هانتوما كنظن راكم فاهمين شنو درنا هنا. دائما سي بي ان شحال كتساوي؟ هي A بي ان sur بي فاكتوريال. انا كنحبذ انكم تشوفوا دوك الفيديوهات اللي كنت قلت عليهم ديك المره باش تفهموا مزيان. سينو المهم هي العلاقه سي بي ان كتساوي A بي ان sur بي فاكتوريال. دونك نكمل A C2 5 هي A2 5 sur 2 فاكتوريال فوا A1 4 sur 1. شحال هي؟ هادي عندي 5 نكتب 5 فوا 4 ونحبس لحقاش عندي غير جوج ارقام sur 2 فاكتوريال. 2 فاكتوريال هي جوج تنوصل لواحد جوج هي جوج في واحد بلوس A1 4 هي 4 ما نزيدش لحقاش كاين غير رقم واحد 4 sur 1 فاكتوريال اللي هو واحد. شحال كتساوي؟ هذه هي 20 sur 2 هي 10 بلس 4 هي 14 تاهي. 20 sur 2 هي 10 10 بلس 4 هي 14. دونك حتى هذه الكاردينال ديالها هو 14. Voilà, sur ce, on vient de terminer notre exercice. Je pense que cela vous a aidé à comprendre un peu le dénombrement. ونلتقيو في تمارين ديال الوطنيات باش نذكروا شنو هو لا ريزوليسيون دان سيستيم نظمات pourcentage l'équation de deuxième degré une équation de deuxième degré كاتشي كاع كيطيح في الامتحان. وكذلك لي سويت وكذلك لي فونكسيون كما كنت صيفط لكم لي فونكسيون l'étude de fonction la dérivée les limites هادشي كامل خصكم تراجعوه. حاولوا ديروا الوطنيات وصيفطوا لي في الواتساب قولوا لي الصعوبات اللي حنا كنلقاو. ميرسي.